بودكاست كلام معقول. الجروح الخمسة اللي كتعطلنا نكونوا راسنا. السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من بودكاست كلام معقول. هنا كنهدروا على الذات، على الحقيقة وعلى التغيير اللي كيجي من الداخل. اليوم غادي نهضروا على كتاب غيبدل نظرتك لراسك وللناس اللي دايرين بيكس، كتاب لي 5 blessures qui empêchent d'être soi-même ديال ليس بوربو. هذا الكتاب كيكشف لينا أسرار دفينة وكيشرح كيفاش 5 جروح كيكونوا سباب فإننا نعيش بلا ما نكونوا حنا الحقيقيين، كنلبسوا أقنعة وكنعيشوا حياتنا على حساب رضا الآخرين وكننسى راسنا. أصل الجرح كل واحد فينا جا للدنيا باش يكون هو، باش يعيش تجارب ويتعلم منها ويتطور، ولكن مع أول صدمة، مع أول رفض، كنبداو نحسوا بالخوف، بالحشومة، بالحاجة باش نخبيو ضعفنا. مثلا تخيل دري صغير فرحان كيغني كيتحرك وفجأة الأب كيصيح سير سكت بركة من الهبال، فاللحظة كيطيح شي حاجة في القلب وكيبدا الطفل كيقول ايوه ندير بحالي ماشي أنا باش ما يعاودوش يجرحوني. وهكذا كتبدا اللعبة، كتبدا الشخصية المزيفة. الجروح الخمسة مع أمثلة واقعية. ليس بوربو كتهضر على 5 جروح. 1. الجرح الأول الرفض، هو الإحساس أنني ما عنديش حتى الحق نكون. الطفل اللي تحس ما مرغوبش كيبدا يهرب، يصغر، يصمت، كيولي متخفي، كيعيش في خياله في العالم ديال راسو. مثلا ليلى شابة ديما كتقول ما كاينش فرق واش أنا هنا ولا لا، كتخاف من الناس وكتخاف تعبر على راسها، كتفضل تختفي على أنها تواجه. الجرح الثاني الهجر، هادي كتخلي الإنسان يمرض بالوحدة. فاش الطفل كيتفارق مع الأم ولا الأب ولا ما كيتلقاش معاهم الحنان كيبدا يتشبت بالناس، كيعطي أكثر من القياس غير باش ما يتخلى عليه حتى واحد. عزيز راجل في الثلاثينات كيدخل في العلاقات بحماس وغير ما يحس الطرف الآخر بيدا يبرد، كيولي هو الطفل الصغير كيبكي كيتعلق وكتعاود نفس الدراما. الجرح الثالث الإدلال، هذا النوع كيجي من تعليقات بحال حشومة عليك، شوف الناس شنو كيديروا. كيتربى الإنسان على أنه يخجل من راسه، من جسده، من احتياجاته. نادية مثلا كل ما بغات تعبر على رأيها كتحس بحرج، كتبغي دايما تعطي تضحي، ولكن في داخليتها كتحس براسها فارغة. الجرح الرابع الخيانة، هي فاش كيكون وعد وتيكسر وكتتولد شخصية المتحكم اللي ما كيتقش واللي خاصو كل شيء يمشي كيف ما هو بغى. رشيد مدير كل شيء كيهرب منه لأنه كيحب يراقب كل صغيرة وكبيرة، ولكن في الحقيقة غير كيتخبى وراء خوف عميق من الخيانة. الجرح الخامس الظلم، كيخلي الإنسان يبرد عاطفيا، كيبغي الكمال، كيكره الخطأ وكيبني جدار بينه وبين مشاعره. هند ديما كتقول أنا قوية ما بغيتش عطف، ولكن كل ليلة كتبكي في الصمت حيث ما كتقدرش تبين ضعفها. الأقنعة باش ما نحسوش بالوجع، كل جرح من هذه الجروح كنخبيو بقناع، قناع المنضبط، المنقذ، الذكي، القوي، الناجح. ولكن هذه الأقنعة مع الوقت كتخنقنا، كندير بحال الشخص اللي دار الجبس على رجله وناسا ينزعو حتى ولات الرجل كتخنق. طريق الشفاء ليس بوربو كتبقى تقول الوعي هو البداية، ماشي خاصك تبدل راسك ولكن خاصك تتقبل الجرح، تعانق الطفل اللي داخلك وتعطيه الحب اللي ما خداش. خاصنا نسمحوا لراسنا نكونوا ناقصين متألمين باش نكونوا إنسانين، ماشي ربوات ديال الكمال. مثلا إلا عرفت بلي كتخاف من الرفض اجي واجه المواقف اللي كتخوفك، ولكن بلطف قول لرأسك أنا عندي الحق نكون هنا وإنا ماشي خاطي، كلنا مجروحين ولكن كلنا قادرين نطيبوا. كتاب لي 5 blessures ماشي فقط للقراءة، هو دعوة باش نعيشوا الحياة بوجهنا الحقيقي. كنتم مع بودكاست كلام معقول، حتى الحلقة الجاية بقاو على خير، وما تنساوش راحتك فإنك تكون راسك بلا خوف بلا قناع.